تقعدي هنا فطوم انت يلا عايزة يلا 1 2 3 اكشن كمان مرة. طب نوقف فرجيني الايتم مثلا. طبعا يعني. بياخذوا هلا هاي في لنا فيلج فيها انه الضفه بيمين والهدي بيمين والبروتين فقط برقص كمان فيها شغله ثانيه انها الغطاء بكون انت فوق يعني ما بعرض من جوا ما في داعي تعمل فيه هول عشان فوت هايجين كمان بكون سيف. هذول كرافت بوكسز هدول شفت ناس بحطوا فيهم ديزرت زي التشيز كيك هي في كوتنج عملنا كوتنج جوا تأكد المصور انه ما تسيل. انا عشان هيك سالت كيف بحطوا من الورق. في عندنا برضه مصنع بيبر سترو صار له وجهه كثير. اكيد هلا الناس كثير عم تسجل هذا الشيء. وين محلكم بيعملوا؟ في عندنا موقع في عندنا بلاركا مثل الاستيميتر في عندنا برضه على طيب شغالين معي. ممكن بعد كرت والله انس. المعرض. اوكي هذا ممكن والله ابو حميد هلا بالنسبه للالومنيوم انتم مش يعني مش شركتين؟ احنا وكيلين. ما في اجتماع وكيل الرئيس بتصور صوره عادي؟ عادي بس هاي فصل طبعا صورت فيديو الله يخليك. طيب انا بس بدي اصور الارت. خذي راحتك انا راح ابعث لك الفيديو والله بحب اقول لك لانه انا يعني احنا بنطلع اشباح. هذا كرتي very simple. هاي الميكرويف والغطاء ميكرويف. يلا موفقين ان شاء الله. تسلمي يعطيك العافيه. تحب تصور الالمنيوم في الكيار؟ نصورك في هوتباك ممكن ناخذ صوره معك. يلا طبعا. تعيا فطور. تعيا فطومه. ثانك يو.